هيا وينكم حبوباتي؟ شنو دبرتكم اليوم؟ انا توا بديت على بركة الله، حطيت ال paille feuilletée وحطيت ال crème fraîche وباش ندورها الكل البطاطا كما تشوفوا على الطريقة كما ريتوا لهنا وكما وريتكم البطاطا باش نحطوها على الطريقة هذه، سهلة على الاخر. قلنا pâte feuilletée ومن بعد باش نحطوا ال crème fraîche وندوروا كلها بطاطا، وحضرنا الحشو نتاعنا اللي هو بال شو اسمه الدجاج والمعدنوس، ومن بعد باش نحضروا زيدا ال fromage râpé ونحضروا الموتزاريلا ونصبوهم كلهم على الخليط هذايا. سهلة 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 على الاخر. وكما تشوفوا الخليط متاعنا تويكا صبيناه الكل، حطينا فيه العظم والدجاج والمعدنوس وحطيناه على الطريقة.